بيتيت ليجامنت، راديو سكافو ليونيت ليجامنت، راديو ليونو ترايكويتر. كل الليجامنتس دي شايفينها طالعه من الراديال سايتس وحاميه او ستابلايزز ذا سكافويد بون تحتيها. لو جينا عشان نعرف ليه السكافويد بون دي فالنربل بون مهمه ليه والفراكشر فيها مشكله، ده بسبب البلاد سبلاي بتاعها. The blood supply, the major blood supply comes from the scaphoid branches of the radial artery entering the dorsal ridge at or just distal to the waist area. دايما البلاد سبلاي بتاعها بيخش لها من distal area ويسبلاي الاريا دي، وبعد كده للبروكسيمال بارت بتوصل شويه تريبيوتريز صغيره. عشان كده اي فراكشر هنا ممكن يأثر على البلاد سبلاي بتاع الحته دي. السكند جروب اوف فيسلز بيجي من البالمر سيرفيس، بيجي برضه من البالمر وبرضه بيروح لفين؟ للايه؟ ديستال بول. يعني معنى كده ان البروكسيمال بول البلاد سبلاي بتاعها ضعيف شويه. There are no anastomosis between the dorsal and palmar vessels. Fractures occur through the scaphoid may destroy the blood supply. يعني زي ما شايفين لو حصل فراكشر هنا خلاص مفيش blood supply هيوصل للبروكسيمال بول ويبقى في انسيدنس عاليه ان يحصل فيها osteonecrosis او avascular necrosis و non-union. طب ايه الفانكشن بتاعت السكافويد بون؟ Mechanically the scaphoid links the proximal and distal rows. هي الوصلة ما بين البروكسيمال والديستال روز. Spans both carpal bones وبالتالي ليها less mobility than other carpal bones، بتبقى واخدة مكان ومزنوقة في الحتة دي وبالتالي حركتها بتبقى قليلة. And finally carries the compressive loads from the hand across the wrist to the distal forearm. هي الوصلة البريدج ما بين الهاند والفور ارم. بايوميكانيكالي لازم نعرف ان السكافويد بون دي بتفلكس with wrist flexion and extends with wrist extension. برضو it flexes with radial deviation and extends with ulnar deviation. والكلام ده مهم عشان لما يحصل فراكشر فيها نبقى عارفين بتتحرك ازاي السكافويد بون دي. وهو ده اللي بيحصل لما بيحصل فراكشر في الحته دي، الجزء بتاعها الديستال بيفلكس والجزء البروكسيمال مع بقيه الكاربال بونز بيكستند. واحده بتفلكس وواحده بتكستند بيدينا المنظر ده اللي تسمعوا عنه او هتقروه اسمه هام باك ديفورميتي. زي ايه؟ واحد ظهره معوج، دي الهام باك. عشان كده لما نيجي نعمل ريدكشن لازم نكوركت ذيس ديفورميتي. الميكانيزم اوف انجري دايما بتحصل due to fall on the outstretched hand whether by compression injury وده lead to non-displaced fracture او hyper extension injury وده lead to displaced fracture. The diagnosis based on the history, clinical examination and radiographic evaluation. الهيستوري زي ما احنا قلنا fall to the outstretched hand او athletic injury وبيحصل pain at the radial side ولازم نبص معاه على أي associated neurovascular injury. Clinically لازم نexamine العيان ونشوف هنلاقي tenderness in the anatomical snuff box, tenderness on the palpation of the scaphoid. لو عملنا axial compression على السكافويد بنلاقي فيه tenderness with supination of the forearm also there is tenderness. كل دي signs to detect او to elicit scaphoid fracture. عشان كده واحد يقع ويجي لك ما تبقاش عارف عنده contusion wrist عنده، فلازم ندور في الريست انجري على السكافويد وندور في الاماكن اللي احنا لسه قايلينها دلوقتي. with radial and ulnar deviation بنلاقي في pain على الراديال سايد. لو عملنا forced dorsiflexion of the wrist هنلاقي برضو tenderness ومع الاكستريمز اوف موشن بيبقى فيه برضو pain at the scaphoid side. وهي دي اكزامبل. هنا بيتست في الاناتوميكال سناف بوكس، هنا بيحط ايده على التيوبركل اوف ذا سكافويد ويتكه ويشوف هل في pain ولا لا. Then coming to the radiography which is the best method to determine the fracture. دايما بنعمل anteroposterior view بس especially in ulnar deviation، بنخلي العيان يعمل ulnar deviation ودي اللي بنسميها scaphoid view عشان نشوف اي fracture، وبنعمل برضو lateral view. لو لقينا في الاكس رايز الاولانيه مش
مش متاكدين قوي ان فيها فراكشر ولا لا، بس كلينيكالي العيان عنده بين على السكافويد، احسن ان احنا نعمل له MRI او CT، والاحسن واحسن البون سكان. وهنا دي اكس راي بتورينا عند السكافويد في سكافويد فراكشر، ولو قربناها اكتر يتشاف الفراكشر لاين هنا. هنا برضو اجين في الانتروبوستيرو العاديه، ولما عملنا النر ديفيشن بانت بقى السكافويد وبان فيها الفراكشر. وهنا في الام ار اي ادي منظر الفراكشر لاين موجود في السكافويد. Again, to treat you should classify. فالكلاسيفيكيشن اوف سكافويد فراكشر اما according to the location of the fracture، على حسب هل هو في البروكسيمال بول، في الويست، في الديستال بول، في التيوبروزيتي، ولا مع كمان في الديستال ارتيكولار سيرفيس. حسب هل هو في البروكسيمال، في الويست، في الديستال، في التيوبروزيتي، او في الديستال ارتيكولار سيرفيس. يبقى ده according للوكيشن. وهنا again according للوكيشن، proximal tubercle distal pool proximal pool waist، أو according للdirection of fracture، horizontal oblique ولا transverse ولا vertical oblique حسب شكل الفراكشر، أو according to the time of injury، acute fracture if it is less than 3 weeks، delayed union 4 to 6 months، ولا non-union more than 6 months. according للفراكشر displacement، undisplaced يعني stable، ولا displaced اللي هو بنسميه unstable. ودايما بنتلخفنوا امتى نقول على ده في السكافويد stable ولا unstable. هنا دي الكرايتيريا of the unstable scaphoid: presence of fracture gap more than 1 mm، scaphoid unate angle زي ما هنشوف كمان شويه more than 60 degrees، radial unate angle more than 15 degrees، or intrascaphoid angle more than 20 degrees. في برضو commonly used Herbert classification على حسب الاستابيليتي، مقسمهم ل A و B و C و D. A stable acute fractures، B unstable acute fractures، C fracture with delayed union، and D fracture with established non-union. What are the poor prognostic factors؟ امتى اشوف الفراكشر بتاع السكافويد ده واقول ده poor prognosis وهينتهي يبقى vascular necrosis او non-union؟ If it is lately diagnosed، proximal pool، displaced، angulated، obliquity of the fracture line in a smoker patient with carpal instability. هم دول ال poor prognostic factors for the healing of the fracture scaphoid. التريتمنت بتاعنا بيفرق على حسب اللوكيشن، الديجري اوف ديسبيسمنت، وفريش ولا اولد فراكشر. لو انيشال راديوجراف فيها فراكشر بنبقى عارفين ان في الديست بيهيل كويكلي 6 to 8 ويكس، لو ميدل ثيرد بياخد وقت اطول شويه 8 to 12 ويكس، والبروكسيمال ثيرد عشان البلاد سبلاي اضعف بياخد 12 to 20 ويكس. لو الاكس راي في الاول ساعات بتطلع نيجاتيف، لازم ما نقولش العيان انت ما عندكش حاجه، طالما ان احنا سسبكتنج كلينيكال ان عنده فراكشر سكافويد بنعمل له كاست فور 2 ويكس، وبعد كده بنشيل الكاست ونعمل اجين فولو اب تشيك اكس راي ثانيه. وده السكافويد كاست اللي احنا بنعمله. لكن لو definite fracture حسب لو هي non displaced بنعمل لها من الاول long arm cast، وبعد كده بنخليها short arm cast يعني above elbow، بعد كده below elbow cast. لكن لو هي unstable لازم نعمل لها operative fixation، والانديكيشنز بتاعتنا في ان احنا نعمل له intervention ان هو يبقى angulated، او في حالات النون يونيون، او لو في scapholunate dissociation، proximal fractures، late presentation، او لو عايز يبقى early return to play. الحاجات اللي بنستخدمها for internal fixation either K wires ودي سهلة، او الهيربرت سكروز اللي هي ملهاش هيدز يسموها هيدلس ومالتي بيتشد بتمسك في الطرفين، او ممكن نستخدم اللي هي الميني سيت او السمول سيت او سكروز. دي الحاجات اللي بنستخدمها في الفراكتشر سكافولد.
وده لما نيجي نستخدم الهربرت سكرو ليه ديفايس مخصوص كده بيمسك في وان بارت وليه حته ثانيه تمسك في الديستال بارت ونركب المسمار في الدايركشن ده. بنستخدم ايذر فولر ابروتش وده احسن على اساس ان احنا نبعد زي ما احنا قايلين الاناتومي ان البلاد سبلاي كومنلي بيروح للسكافويد من الدورسل، فاحنا بنبعد عشان ما نعملش انجري للبلاد سبلاي فبنستخدم الفولر ابروتش، او بنستخدم الدورسال ابروتش لو الفراكشر افكتنج البروكسيمال فول. وناودايز دلوقتي احنا في الايرا بتاعت المناظير ممكن في حالات اللي هي المينيمالي ديسبليزد ان بنعمل arthroscopic assisted reduction and fixation through l'arthroscope. Complication of the scaphoid fracture delayed union او non union، المال يونيون بسبب الهامباك ديفورميتي اللي انا قلتها لكم في الاول، واخر حاجه الافاسكولار نيكروزس اللي هو due to vulnerability of the blood supply. لو بيبقى بيحصل نون يونيون وده الانسنس بتاعته عالي في السكافويد فراكشر، بنلاقي في السي تي المنظر اهو، ادي الفراكشر خلاص سكليروزد بون اندز ونون يونايتد فراكشر، فبنعمل له طريقه معينه اسمها انلاي جرافت، ان احنا ناخد جرافت ونعمل لها ترف في النص هنا ونحطها اللي هي اسمها الروزيه جرافت. بعد ما خلصنا الفراكشر اوف ذا سكافويد which is the common fractures، بنيجي للعظمه اللي جنب السكافويد اللي مهمه برضو بالنسبه لنا اللي هي الليونيت بونز اللي هي شبه القمر او العظمه القمريه، ودي دايما بتيجي فول on a dorsiflexed rest. dorsiflexed يعني outstretched hand، ويحصل لها دايما بتبقى associated معاها dislocation زي ما هنقول كمان شويه. مشكله اليونيت بون ان الانسنس برضه في افاسكولار نيكروزز عالي فيها، وبتعمل لنا ديزيز مشهور بالنسبه لنا اسمه ايه؟ كين بوكس ديزيز which is the avascular necrosis of the lunate bone. وليه ستيجز الكين بوكس ديزيز على حسب الديجري اوف دامج اوف ذا lunate. ستيج 1 بتبقى منظرها في الاكس راي نورمال، بس بنلاقي فيها ترانسفيرس لينير فراكشر في السي اي في السي تي. ستيج 2 بنلاقي الدنسيتي بتاعتها بتزيد with some flattening. ستيج 3 الهايت بتاعها بيقل، وستيج 4 بيبقى معاها اوستيو ارثرايتس زي ما احنا شايفين هنا. دي الستيجز، الستيج الاول بتبقى شكلها نورمال، ستيج 2 بيزيد فيها شويه السكليروزس، ستيج 3 الهايت بيقل، وستيج 4 بيبقى معاها اوستيو ارثرايتس اللي هي دي. ده ستيج 1 زي ما احنا شايفينها، مش باين فيها قوي غير كراك لاين هنا في اليونيت، بس في الام ار اي بيبان فيها زي بون مارو كونتيوجن. ستيج 2 بيبتدي يحصل فيها سكليروزس اليونيت. ستيج 3 بيبتدي يحصل فيها كولابس. وستيج 4 بنلاقي كمان معاها اوستيو ارثرايتس اوف ذا راديوكاربال جوينت. يبقى هي دي اليونيت. بعد كده نشوف الكاربال بونز ديسلوكيشنز. احنا مش هنتكلم على كل الفراكشر ذا كاربال بونز، انا بكلمكم فقط على الحاجات اللي تهمنا، السكافويد، اليونيت، والكاربال بون ديسلوكيشنز، عشان انتوا هتقروا او هتشوفوا يقول لك بيري اليونيت ديسلوكيشن، ترانس سكافويد، بيري اليونيت، وانت ما احناش عارفين ايه، فجاست تو تيك ذا برنسبلز. مهم قوي ان احنا نعرف ان النورمال اناتوميكال ريليشنز اوف ذا كاربال بونز ان ذا راديوجراف. هنا ده اللاترال فيو اللي هو ده منظره. في اللاترال فيو وي شود النيوترال بوزيشن لازم تبقى الراديوس والليونيت والكابيتيت والثيرد ميتاكاربال ان وان لاين. يبقى هو ده اللاين بتاعنا، راديوس، ليونيت، كابيتيت، ثيرد ميتاكاربال ان وان لاين. ده مهم جدا. This is normal. ده في اللاترال. في الانتروبوستيريور فيو في عندنا 3 اركس، 3 ارشز مهمين جدا. ارك 1 ده اللي هو البروكسيمال ارتيكولار سيرفيس اللي فيه السكافويد والليونيت والترايكويتريم، اللي هو ده اهو، سكافويد والليونيت والترايكويتريم، ده ارك 1. ارك 2 اللي هو الكونكافيتيز بتاعت السكافويد والليونيت والترايكويتريم، اللي هو ده ارك 2. ارك 3
البروكسيمال كونفكستيز بتاعه الكابيتيت والهاميت اللي هو هنا. يبقى دول الثلاثه اركس في الانترو بوستيريور فيو لازم يبقوا بارالل لبعض. اوكي. بعد كده قال لك طب لما بيحصل كاربال ديسلوكيشن بيحصل ازاي؟ قال له في زون ثيوري ان بيحصل ديسلوكيشن اراوند ذا اليونيت. بيحصل ان تو باترنز، يا اما ليسر ارك انجري يا اما جريتر ارك انجري. ايه الليسر ارك انجري ده؟ اللي هو الارك الاحمر، ان يحصل جاست كاتنج اوف ذا ليجامنتس. تتقطع الليجامنتس حوالين اليونيت، يبقى ده بيسموه ليسر ارك انجريز، يبقى ده بيريليونيت ديسلوكيشن، اي ليجامنت تتقطع حواليه. لكن الحاجه الثانيه لو حصل جريتر ارك انجري، ايه اللي يحصل؟ مش بس تتقطع الليجامنت، لا ده كمان هتتكسر معاها البون، وحسب البون اللي بتتكسر نسمي الافراكشر. بس بنضيف له كلمه ايه غير البيريليونيت ديسلوكيشن؟ ترانس، كلمه ترانس. فلو كسرت السكافويد وحصل انجري للليجامنتس يبقى اسمه ترانس سكافويد بيريليونيت فراكشر ديسلوكيشن. كسرت الكابيتيت ترانس كابيتيت بيريليونيت فراكشر ديسلوكيشن. يبقى من هنا جت كلمه ترانس. يبقى عندنا ايذر ليسر ارك انجري يعني جاست الليجامنتس حوالين اليونيت اتقطعت، ودي بنسميها ايه؟ بيريليونيت ديسلوكيشن. او اضيف ليها فراكشر اوف ذا بون بنسميها ترانس، ونقول حسب بقى ايه البون اللي حصل لها فراكشر. واضحه يا جماعه الموضوع ده؟ عشان كتير جدا بياخدوا ماجستير ومش عارفين ايه الفرق بين البيريليونيت ديسلوكيشن والترانس سكافويد بيريليونيت ديسلوكيشن. وعشان كده قسموها ل 4 ستيجز اللي هي dislocations around the unit. stage 1 just scaphoid unit dissociation اللي هو ده greater arc ولا lesser arc؟ lesser arc، برافو عليك. stage 2 periunit dislocation. اوكي. stage 3 mid carpal dislocation. واخر حاجه ستيج 4 اليونيت زهقت خالص بقى من الديسلوكيشنز عماله تحصل كل شويه، هي نفسها اتخلعت، اسمها ليونيت ديسلوكيشن. هم دول. يبقى نمره 1 سكافو ستيج A سكافو ليونيت ديسلوكيشن. نمره 2 بيري ليونيت ديسلوكيشن. نمره 3 ميد كاربال ديسلوكيشن في الميد كاربال. ونمره 4 اليونيت كلها اتخلعت اللي هي ليونيت ديسلوكيشن. اهمهم اللي هو السكافول يونيت ديسوشيشن اللي هو لما بيحصل كاتنج او تير اوف ذا سكافول يونيت ليجامنت. راديولوجيكالي في الاكس راي ده بيبان ايه لما الليجامنت ده يتقطع؟ الاثنين دول هيبعدوا عن بعض، هيبقى عامل زي ايه الممثل تيري توماس ساين، عشان هيحصل widening of the space between the scaphoid and unit more than 2 ملم. هيبقى شبه الراجل ده اللي هو ده سكافول يونيت ديسوشيشن او اللي بيسميها تيري توماس ساين. وهنا دي الستيجز: نورمال، بيريليونيت ديسلوكيشن، ميد كاربال ديسلوكيشن، وفي الاخر اليونيت تطلع من مكانها خالص ونسميها ليونيت ديسلوكيشن. وزي ما قلنا ده بنعرفه في اللاترال فيو. ادي اللاترال فيو زي ما قلت ديستال ريديوس مع الليونيت مع الكابيتيت مع الثيرد ميتاكاربال كلهم في ايه؟ وان لاين. السكافويد تيجي عليهم عامله اكسس تاني. الزاويه ما بين اللاين ده واللاين ده اللي بنسميها ايه؟ السكافو ليونيت انجل اللي هي بتبقى حوالي من 30 ايه ل 60 ديجريز. اوكي؟ امال هنا ده ايه؟ هنا زي ما انتم شايفين اليونيت ما بقتش باصه ستريت قدام، بقت باصه لورا وعامله انجل تانيه. وهنا بقت اليونيت باصه لقدام وعامله انجل تانيه. لما نلاقي اليونيت حصل انجري واليونيت باصه دورسل بنسميها ديزي. ايه الديزي ده؟ دورسل انتركاليتد سيجمنت انستابيليتي. يبقى كلمه ديزي دي معناها ايه؟ ان اليونيت باصه دورسل على الايه؟ الاسكافويد. الاسكافويد باصه لقدام واليونيت باصه لايه؟ لورا. المفروض ان هي سنترال. بصت لورا دورسل يبقى ديزي، بصت لقدام يبقى فيزيلوفولر انتركاليتد سيجمنت انستابيليتي.
وده معناه ايه تاني؟ ان في حالات الدورسال انتركاليتد سيجمنت انستابيليتي dorsal tilt of the lunate and volar tilt of the scaphoid، اللي معناه ان السكافويد اليونيت انجل هتبقى اكتر من كام؟ من 60. تمام؟ العكس في الايه؟ في الفيزي. الكلام ده صعب بيبقى عليكم يا جماعه ومش هتلاقوه بالسهوله كده. الفولر انتركاليتد سيجمنت انستابيليتي هنلاقي فولر تيلت اوف ذا اليونيت ودورسال تيلت اوف ذا كابيتيت. يعني اليونيت هتبص فولر مع مين؟ مع السكافويد اللي هي باصه فولر، لكن هتبقى عكس الايه؟ الكابيتيت اللي هي بالطبيعي دورسال. وهنا هنلاقي السكاف واليونيت انجل اقل من ايه؟ من 30 ديجريز. يبقى هو ده كلمه ديزي او فيزي. يبقى ده الديزي اللي هو الدورسال انتركاليتد، زي ما انتم شايفين اليونيت باصه فين؟ دورسال، والسكافويد باصه ايه؟ فولر، والانجل بينهم قد ايه؟ 92. لو جينا بعد كده للفيزي اللي هي فولر انتركاليتد سيجمنت، ادي اليونيت باصه فولر والكابيتيت اللي هي هنا باصه دورسال. يبقى هي دي الايه؟ بيريليونيت ديسلوكيشن. الراجل المصري اولا والاسكندراني ثانيا اللي توفى الاسبوع اللي فات الله يرحمه، جلال عامر، من الحاجات الجميله اللي كتبها: عندما تشعر حبيبتك بالضعف كن لها ابا، وعندما تبكي كن لها اما، وعندما تثور وتغضب كن لها مجلسا عسكريا، واضحك عليها وقول لها ثورتك نجحت. كده تقريبا احنا اتكلمنا على الهاند الريست فراكتشرز. طبعا الريست فراكتشرز في حاجات كتير جدا، بس ما نقدرش ان شورت تايم ان احنا نتكلم عن الفراكتشر بتاع الهاميت والبيزي فورم والترابيزيوم والكابيتيت والكلام كتير جدا في الريست وكل انواع الديسلوكيشنز، بس دول اهم شيء. if you know this in your stage this is very important. بعد كده نخش على جارة الريست الهاند، لان هو دايما كلنا عارفين ان الهاند والريست حاجة واحدة، قريبين من بعض.